هل تعاني من الشخير ويسبب لك مشاكل؟ ادعمني بلايك لأخبرك بعض النصائح كي توقفه. الشخير سبب رئيسي لاضطرابات النوم ليلا، وهذا قد يزيد من خطر الإصابة بأمراض القلب والشرايين. الأخطر أن يصل الشخير لما يسمى علميا توقف التنفس أثناء النوم، لذا لابد من إيجاد حل لهذه المشكلة كي تحظى بليلة هادئة. الشخير وفق الخبراء له عدة أسباب، منها الدهون الزائدة على الرقبة، وكذلك ضيق مجرى الهواء لسبب ما. النوم على الظهر أحد الأسباب، الحساسية أيضا من مادة ما، اللحمية، وكبر حجم اللوزتين. ولكن لا تقلق، يمكن وقف الشخير إذا عرفت السبب الرئيسي له وعالجته.